دابا عارف ان 2024، دابا حنا في 2024 و 2023 كازت، ولكن سبحان الله حتى دابا جاتني الفرصة بان نعاود لكم. واحد التليفون ما خلانيش نكمل الهضرة ديالي. المهم نقول لكم، بغيت نعاود لكم واحد الدرس تعلمته في 2023. هو مزيان ان تعرف على شي اشخاص جدادين، ناس جدادين كدا مزيان، ولكن عمركم تعلقوا الامل ديالكم على شي واحد، حيتاش واخا انها تكون العلاقة بيناتكم مزيانه بزاف وماشا وكذا داكشي المهم الى اخره، ولكن يقدر يجي واحد النهار داك الشخص، داك الانسان غيمشي بلا ما يقول لك حتى بسلامه ولا بلا حتى شي، يعني ماشي ضروري يوقع شي مشكل بيناتكم ولا توقع شي سوء تفاهم شي حاجة، غيمشي في واحد اللحظة اللي ما فهمتي انت كتجبر راسك صافي داك السيد ما كاينش في حياتك. شي خصكم تعاودوا بان واحد الفكرة بان الانسان يقدر يتخلى عليكم في اي وقيته، يقدر يسمح فيكم، فهمتوا؟ يعني خصكم توقعوا هادشي من الاول وصافي، باش لان اذا حسن باش حسن ما توقع في شي اكتئاب ولا شي ازمة ولا صافي هادشي ما كانوا. هادي هو الدرس ديالي، كنتمنى يكون بعدا يقدر يفيد شي واحد وصافي.